احلى شيء ضحكتك. ابو منو؟ ابو حيدر. ابو حيدر، ابو حيدر قلبي راح يوقف. لا. انت همين من جماعة المتزوجين مرة واثنين؟ انا متزوج ثلاثة. ثلاثة والله. شلون عدلت ببيناتهم؟ كل وحدة ببيت حاطة. يعني مو مثل عمو، عمو خلهم كلهم ببيت واحد. ابو علي. ها؟ ابو علي هسه انا جمعتهن وصارت بوكسات. والله تعاركن. اي والله. والله العظيم اي تعاركن، اي والله. ما سووا لك سحوره منا منا؟ لا لا، ما يقدر اللي والله. اي والله. والله العظيم. طيب. والله واحدة من المندلي، واحدة من البصرة، واحدة من بغداد. اي والله. شلون جمعتهن؟ شلون تزوجت انت ثلاثة؟ شلون قنعتهم؟ هاني بديت اتزوج والله. غير تروح تقنع. اي قنعني، ما هي راحت ويا مشت لي. اسويها انت السحر الظاهر. لا ما لا والله شي انا على نيتي والله. اي والله. شنو اللي يعجبكم من الوحدة والاثنين والثلاثة تزوجون هالقد؟ ما الوحدة ملل يصير، واحد لازم يجدد لا الله محل الاربعة والله. ايش قد نسبه عدالتك بالمية؟ والله 100% معادلين كلهم والله. يعني كم يوم تروح يم هاي، كم يوم تروح يم هاي، كم يوم؟ يوميا وحده. واليوم الرابع بوحدي. ناوي تسوي الرابعة لو لا؟ والله لا والله هي. تعبت من المشاكل. اي والله. اي والله. احلى شيء ضحكتك. ابو منو؟ ابو حيدر. ابو حيدر، ابو حيدر قلبي راح يوقف. لا. انطيني هديه مقدمه من هديه قوية. عندنا هدايا حلوة، انا اجيب لك وحده، اجيب لك الام بغداد. انا ثلاث نسوان لازم تعطي ثلاث هدايا. اجيب لك ابو حيدر عليك الله كافي.